الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 24 من يونيو، الجيش الروسي يتمكن من توسيع سيطرته في مدينة كوستانتينيفكا. سنتحدث حول نسبة السيطرة الروسية على المدينة، فيما العمليات الروسية تواصل الضغط في مقاطعة سومي وتسيطر على إحدى البلدات. كذلك الأمر في جبهة كراماتورسك، الجيش الروسي يشن هجوما واسعا نحو عدة بلدات. وفيما يتعلق بالعمليات باتجاه خاركيف أيضا كان هناك تقدمات روسية. فما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، ورجاء شاهدوا الفيديوهات جميعها. الفيديو الصباحي لم يشاهده سوى عدد قليل، لذلك فاتكم الكثير من الأحداث. حاولوا دوما مشاركة الفيديوهات، كل مشاركة تساعد على دعم القناة، يستفيد أصدقاء أكثر من هذه المعلومات، فرجاء لا تترددوا في الدعم. نبدأ مباشرة. مدينة كوستانتينيفكا، الوحدات الروسية تمكنت من إتمام السيطرة على هذه المنطقة التي كانت تحاصرها وكانت منطقة رمادية. الجيش الروسي هنا مبنى تلو الآخر كان يفتش هذه المنطقة بحثا عن جنود أوكران والتأكد من خلوها منهم. هذه المنطقة هي بعمق الكيلومترين وامتداد نحو كيلومترين فاصل 15. العمليات في هذه المنطقة يعني كانت بالنسبة للوحدات الروسية تساعد في انتقال العمليات نحو الشمال بدلا من التركيز طوال الوقت على تفتيش هذه المباني وأقبيتها بحثا عن أي جنود أوكران والتأكد أنها خالية. نتحدث هنا عن مبان كبيرة والبعض الآخر منازل سكنية. السيطرة الروسية على هذه المنطقة أدت إلى ارتفاع النسبة المئوية للسيطرة الروسية لتصل إلى 86%. الجيش الروسي اليوم يركز عملياته في هذا الاتجاه لاستكمال السيطرة على هذه المناطق التي أشير إليها. الوحدات الأوكرانية تحاول الحفاظ على وجودها هنا لعدة أسباب. أولا، لمنع الجيش الروسي من إحراز أي نصر عسكري كامل عبر إعلان السيطرة الكاملة على مدينة كوستانتينيفكا. ثانيا، في محاولة لإبقاء هذه المنطقة كخط دفاعي عن أوليكسييفو دوشكيفكا وعن مدينة دوشكيفكا. يعني اليوم في حال تمكن الجيش الروسي من استكمال السيطرة على كوستانتينيفكا، ستكون دوشكيفكا على ما يبدو هي الهدف التالي الأقرب للوحدات الروسية من اتجاهين. لذلك هناك تركيز أوكراني كبير على عدم خسارة أي موقع وأي منطقة في هذا الاتجاه. يبقى علينا أن ننتظر. فيما يتعلق بجبهة كراماتورسك، الوحدات الروسية واصلت تقدمها، فسيطرت على هذه المنطقة في محيط روي ألكسندريفكا. هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدونها أمامكم هي بعمق نحو كيلومتر ونصف وبعرض الكيلومتر. القوات الروسية تواصل نشاطها في هذه المنطقة، وتبقى أمامها منطقة الغابات الموجودة في هذا القسم الجنوبي حتى تحاول التقدم أكثر فأكثر وربط مناطق السيطرة ببعضها البعض. أما إلى غربي القناة المائية، الوحدات الروسية تقدمت باتجاه أوريخافالكا. بهذا الاتجاه كان الجيش الروسي يتقدم من يوركيفكا. وحدات اللواء 88 من الجيش الروسي هي من تتولى هذه العمليات. نشأت هنا منطقة رمادية كانت تحت سيطرة القوات الأوكرانية. الضغط الروسي متواصل في هذا القطاع، واليوم لدينا منطقتين رماديتين إضافيتين أيضا باتجاه ميكولييفكا على طول الغابات. هنا الوحدات الروسية من اللواء 123 واللواء 88 واللواء السابع تواصل التحرك، فنشأت هذه المنطقة. وأيضا من كريفالوكا باتجاه المنطقة هنا بسيكونيفكا، الوحدات الروسية تواصل التحرك على طول المنطقة هنا وبهذا الاتجاه. الهدف واضح، ميكولاييفكا. وكما سبق وأشرت لكم، الجيش الروسي اليوم يتحرك من عدة اتجاهات للضغط باتجاه ميكولاييفكا، من هنا ومن هنا ومن هنا. والآن علينا الانتقال إلى جبهة خاركيف وسومي، حيث في جبهة سومي الوحدات الروسية تمكنت من السيطرة على إيفوزهانسكي. التقدم الروسي كان قد أدى إلى استكمال السيطرة على هذه المنطقة هنا باللون الزهري
كامل هذه البلدة بات تحت السيطرة الروسية. نتحدث هنا عن تقدم بعمق 1.38 كيلومتر وبعرض 1.27 كيلومتر. العمليات في هذه المنطقة هامة للغاية. لماذا؟ إيفوزانسكي يعني تحاول القوات الروسية ربما من خلالها شن عمليات عبور عبر الغابة باتجاه بلدات مختلفة موجودة في هذه المنطقة، خاصة وكما تلاحظون هذه هي إيفوزانسكي وهذه هي مدينة سومي. وبالتالي قد يكون هناك تفادي لعمليات التقدم على طول الطريق الرئيسي لتتوجه من خلالها قوات روسية عبر الغابات باتجاه سومي. لا أحد يعلم ما الذي قد يجري في الأيام القادمة والساعات القادمة. الأمر يعتمد على ما يقرره الروس وكيف يتصرف الأوكران حيال كل هذا. وبالقرب من المنطقة هنا باتجاه نوفايتش الوحدات الروسية تمكنت من دخولها من الجهة الغربية من كوشاكيفكا باتجاه نوفايتش. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة هنا أمامكم باللون الزهري. كان عمق التقدم 1.66 كيلومتر بعرض 900 متر. الوحدات الروسية واصلت نشاطها. هذه العمليات مكثفة للجيش الروسي والهدف هو الضغط على تكتل المنطقة السكنية المنتشر في كامل هذه الأرجاء، حيث يعني يحاول كان الأوكران الصمود التصدي وكي يكون خط دفاعي كبير لمنع الجيش الروسي من التحرك من المنطقة هنا باتجاه مدينة سومي. أيضا في مقاطعة سومي وباتجاه زبسيليا الوحدات الروسية تمكنت من السيطرة على هذه الغابة المحيطة بزبسيليا باتجاه فيليكا ريبيتسيا. السيطرة هنا كانت على كامل هذه المنطقة كما تشاهدونها باللون الزهري. عمق التقدم بلغ أقل من كيلومتر ونصف بامتداد 2.33 كيلومتر. الوحدات الروسية تواصل التحرك. هناك نهر يفصل المنطقة وبالتالي الأمر ليس سهلا، يعني هناك نهر على كامل هذا الاتجاه، لذلك هناك طريق واحد هو هذا الطريق. إما القوات الروسية تنشئ معابر على طول المنطقة هنا وتتحرك، أو تتحرك من هذه المنطقة الموجودة هنا كما تشاهدون، أو تنفذ عمليات معينة محددة. يبقى علينا أن ننتظر كيف سيتصرفون. إضافة لكل ذلك الوحدات الروسية تواصل نشاطها في الجبهات الأخرى، ولكن هناك أيضا عمليات القوات الأوكرانية على كامل الخط هنا دون أي نتائج للطرفين. أما على صعيد العمليات في جبهة خاركيف فقد تمكنت الوحدات الروسية من التقدم في محيط ستاديستيا. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة هنا باللون الزهري كما تشاهدون جنوبي هذه البلدة. كانت القوات الروسية قد تقدمت بعمق 800 متر كحد أقصى بامتداد كيلومترين. الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المنطقة. العمليات لا تزال مستمرة ومنتشرة للجيش الروسي، ولكن يعني هذا كان فقط التقدم الوحيد حيث ثبتوا سيطرتهم. أحبائي، فيما يتعلق بالضربات الأوكرانية، الضربات الأوكرانية تزال مستمرة بشكل مكثف باتجاه شبه جزيرة القرم، وهدف الوحدات الأوكرانية هو عزل شبه الجزيرة ومحاولة الضغط قدر الإمكان عليها وعلى خطوط إمداد القوات الروسية. هناك محاولات لاستهداف مستودعات النفط، منظومات الدفاع الجوي، الرادارات، المطارات، الجسور، المعابر، كل ما من شأنه يعني الضغط على روسيا، وبالتالي معركتها واضحة وكبيرة. وهنا هناك أمر لافت يجب معرفته، يعني الحروب الحديثة تساعد الجيوش على خوض معركة دون أن تكون معركة برية حصرا، وبالتالي عبر المسيرات، عبر الصواريخ، عبر القوارب الآلية المائية التي يتم إطلاقها لاستهداف هذه الجسور والقواعد وغيرها. يعني هناك محاولات شتى، والقوات الروسية تحاول قدر الإمكان التصدي، تفادي هذه العمليات قدر الإمكان، الاحتياط. لذلك يجب مراقبتها بدقة، فقط تؤثر بطريقة ما أي جديد سوافقكم به لاحقا. تأكدوا من انضمامكم للقناة، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو